عزيزو، مرحبا بكم في قناه الاكل الصحي مره اخرى. كنتمنى من عند الله ان هذا الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير. جيت اليوم ان شاء الله نشارك معكم نهار ديال الجمعه، جمعه مباركه للجميع. جيت اليوم ان شاء الله نشارك معكم الكسكسو ديالي. كنديروا حنا الكسكسو مره بالحليب، وبغيت نشاركو معكم لان كسكسو ديال الشلوح. بالنسبه لهذا الكسكسو هذا غادي ناخذ انا هنا شويه ديال الدجاج، عندي هنا شويه على حساب كل واحد كيفاش شحال بغا ديال اللحم، اما باللحم اما بالدجاج ماشي مشكل. كنشد انايا هنا عندي البصله نقطعها هكايا طريفات. هذا الكسكسو امازيغي كيديروه الناس ديال الشلوح، ديال خنيفره وميدلت ومريرت وعين اللوح. المهم بالنسبه للشلوح كاملين كنقول انا سعيده للشلوح كاملين. الله يعمل ان شاء الله هذا العام يدوزو ربي علينا بخير وعلى خير. خديت انايا هنايا خيزو، خديت البصله، خديت كما قلت لكم شويه ديال اللحم. غادي نقي انايا خيزو نحيدو القلب، غادي نحطو كنديرو حنايا في هذا الكسكسو هذا كنديرو غير القرعه وخيزو واللفت والقرعه حمراء. ها هي دا غادي ندير خيزو واللحم وبصله فوق البوطه، وندير لهم شويه ديال العطريه. كنديرو في العطريه غير شويه ديال السكينجبير، شويه ديال البزار، واحد شويه ديال الخرقوم صافي. وكنديرو الزيت وكنديرو الماء والملحه ونخليوها تشحر. ملي تشحر ان شاء الله غادي نزيد الماء ديالي ونخلي الطنجره تطبخ وندير عليها الكسكسو. انا غادي نستمر عليه هكذا، ما كنديرهمش من الاول في الطنجره حتى التفويره الثانيه. نكمل انايا التنقيه ديال الخيزو نحطو في الطنجره ونكمل معكم الطريقه. صافي انايا هنا درت شويه ديال البزار، درت شويه ديال الخرقوم، درت شويه ديال السكينجبير، غادي ندير شويه ديال الخرقوم، غندير شويه ديال الملحه، غندير شويه ديال زيت العود، غادي ندير شويه ديال الزيت البلديه، شويه ديال زيت المائده وشويه ديال زيت العود. بسم الله. صافي غادي ندير كلشي فوق البوطه يتشحر. غادي نزيد الماء تقريبا حد هنايا مع الخضره نيشان، غادي نحطو يطبخ. ملي يطبخ غادي ندير عليه الكسكس. صافي دابا انايا سقيتو، من بعد ما سقيتو غادي نخليه دابا يشرب. بين ما طبخ ليا البرمه ديالتي نحطو طلع ليا التفويره الاولى، ديك الساعه ملي تفور غادي نحطو ان شاء الله ونكمل معكم. بعد ما رديت انايا الكسكس ديالي كيطيب جيت ان شاء الله نصايب معكم. كنت بغيت اولا ان شاء الله نرقد الحامض، وقلت نشارك معكم هاد الطريقه ديالتي انا كي كندير ليه. المهم انايا عندي هنايا الحامض، غادي نحيد ليه غير هذه ديال النباته هذه، وغادي نقسم الحامض كله على 4 هكذا، ماشي حتى لتحت وانما غير النص هكذا، تنحس نقربوا نوصلوا لتحت كيجي بحال هكذا. فين ما كان عندكم الحامض استغلوه ورقدوه باش كيبقى لنا في الصيف، كيكونوا المناسبات وكيكونوا هذا كيوجد مده ديال 15 يوم. انا كيوجد ليا هذه الطريقه هذه. صافي انايا كناخذ هنايا قرعه اما بلاستيك اما الزجاج اللي كان ماشي مشكل. انا هذه متواجده عندي دابايا. غادي نشد الحامض ديالي وغنحلوه كذا مزيان. كناخذ الملحه اللي كتكون شويه غليظه، ندير هنايا واحد 2 معالق بحال هكذا. صافي ونحط الوسط هنايا ونقص وحده بوحده. صافي من بعد ما انايا كملت الحامض ديالي درتو في القرعه على هذا الشكل هذا. انا غادي خديت هنايا واحد 2 حامضات تقريبا، ما يكونوا صغار ما يكونوا كبار، المهم 2 حامضات عصير ديالهم. ها هو دا. غادي نخوي هنايا النص على هذه والنص هنايا، غنسد عليهم غنخليهم واحد اليومين حتى يطلقوا ليا الماء مزيان ديالهم، ونشوف القياس الماء فين وصل ليا ديالهم. مره ونحركهم، مره ونحركهم، نحركهم 2 المرات في النهار تقريبا. ندير لهم بحال هكذا هكذا
حتى يطلق لينا الماء ديالو مزيان. عاد ديك الساعات غادي نزيدو ليه الماء. نهار ملي غنبغي نزيد ليه الماء ان شاء الله راه غادي نشارك معكم كيفاش غادي نزيد ليه الماء. ديك الساعات فين ما وصل لينا الحد ديال الماء، الا وصل لينا حد ديال الماء ديال العصير الحامض بوحديته هنا النص، ديك الساعات غنكملو بالماء. الا وصل قد ما خصنا ديال الماء غادي نزيدوه. المهم دابا ها قياس الماء اللي فيه. غدا ولا بعد غدا ان شاء الله ملي غنوريه لكم غنشوفوا فيه غيكون وصل الماء، ومره ونحركوه. هذه هي الطريقه اللي غادي ندير فيها ان شاء الله، اللي كندير ليه انايا ان شاء الله. صافي هنايا انايا من بعد ما طلعت ليا الطلعه الاولى طبخات ليا البرمه ديالتي وطاب ليا شويه خيزو واللحم. زدت هنايا الكورجيت وزدت القرعه الحمراء. في التفويره الثانيه غادي نردو فوق البوطه ونكمل معكم الكسكسو. صافي انايا هنايا غادي ناخذ شويه ديال زيت العود، غادي نبسس الكسكسو ديالي كله بالزيت. غادي ندير واحد شويه ديال الملحه، واحد شويه ديال الملحه. صافي عندي هنا شويه ديال الماء ديالي كما العاده، غادي نرويه. كنبقاو نفتلوه هكا بيدينا مزيان حتى نحسو به يتشرب لينا باش نزيدو ليه الماء عاوتاني. ملي غادي ندير انايا هاد التفوره هادي طلع وغنهبطها، غادي نردها تطلع كما قلت لكم، وغادي نخليها حتى تطلع. ديك الساعه نحيدها وغادي ندير ليه واحد الكاس ديال الحليب ولا 2 كيسان. غادي يطبخوا غير واحد شويه. هادشي كلشي ان شاء الله غنكملو معكم. ما كنديروش قلنا تحميره، ما كنديروش هادي، وما كنديروش المطيشه. والخضر اللي ما كنديروش ممكن ديري الحماص، ممكن ديري هذا، ولكن المكور وداكشي الاخر ما كنديروش فيه. صافي من بعد ما الطبخات اللي طلعت لي هنايا التسويه الثالثه، خديت هنايا واحد شويه ديال الحليب، تقريبا كاس ديال الحليب. غادي نزيد هنايا واحد شويه وغادي نحركو البرمه هكذا شويه. صافي غادي نديرو فوق البوطه حتى يطبخ ليا الحليب غير شويه، غير تجي فيه الطلعه الاولى. صافي نحيدوه ونسقيه ديك الساعه ان شاء الله ونقدمو معكم. انا الكسكسو ديالي جا على هذا الشكل هذا، سقيتو. كنقدمو لكم بالصحه والراحه، وكنقول لكم جمعه مباركه سعيده على الجميع ان شاء الله. كيجي على هذا الشكل هذا بصحتكم وراحتكم. كنتمنى من الله ان هذا الفيديو تعجبكم، وكنقول لكم شكرا مره اخرى، وبارطاجيوها مع الناس ديالكم. وسنه سعيده على الجميع، سنه سعيده على الناس ديال الشلوح. اسكا سامباكي. كنقول لكم بارطاجيو الفيديو مع الناس ديالكم، ديروا اللي مازال ما اشترك في القناه يشترك. صافي كنقول لكم خليتكم على خير، حتى الفيديو القادم جاي ان شاء الله. بصحه وراحه وشكرا بزاف.